لكم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. أيها الحاضرون الأجلاء، إني قد طلبت أمامكم آية آنفة وتدور خطبتي معكم اليوم حولها إن شاء الله تعالى. هذا مما تقرر عند الناس كلهم أن الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان وهداه النجدين وجعل لقضاء حياته في هذه الدنيا سبيلين، أحدهما سبيل الشكر والثاني سبيل الكفر، فإن اختار سبيل الشكر كان محبوبا عند الله ومغبوطا عند الناس، وإن اتخذ سبيل الكفران فقد يهوي إلى بعض المذلة من قمة المجد العالية ويصبح دليلا مهينا، كما يقول عز وجل: إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا، إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا، إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. أيها المستمعون الكرام، تدل هذه الآية الكريمة على منزلة الشاكرين وعاقبة الكافرين، ولا شك أن الشكر سبيل الأنبياء والصحابة والصالحين، والكفر سبيل الشيطان والفراعنة والطغاة والمتكبرين. ألم تعلموا أن الله قد جعل إبليس معلم الملائكة، ولكن لما أبى أن يسجد لآدم عليه السلام واستكبر أصبح مذموما مدحورا. وكذلك فرعون آتاه الله الملك فادعى الربوبية وقال: أنا ربكم الأعلى، فأغرقه الله في البحر حتى مات عدو الله بعيدا عن عرشه، بعيدا عن قصره، بعيدا عن سلطانه، لا طبيب يداويه ولا صديق يواسيه ولا عين تبكيه، ولم يكن ذلك إلا عقوبة الكفر بنعمة الله. أيها الإخوة الفضلاء، لماذا دمر الله ديار هؤلاء تدميرا؟ ولماذا مزق جمعهم تمزيقا؟ ولماذا شتت شملهم تشتيتا؟ ولماذا اخدم أخزازير المقتدر؟ أكان هذا ظلما من الله؟ كلا، ما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. إن شئتم أن تأخذوا عبرة وخبرة فاقرؤوا هذه الآيات. لقد كان لسبعين في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم جنتين ذواتي أكل خمط وأكل وشيء من سدر قليل، ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وهكذا